السلام عليكم. اتاكد بس ان الصوت شغال. فاطمه، احمد، اي حد يرد عليا بس او في الشات حتى يقول لي ان شغال. دكتور احمد، بس ممكن تتاكد لي ان الشاشه واصله عندكم؟ السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. النهارده برحب بيكم طبعا طلبه السنه الثالثه. انتوا واخدين مديول جديد باسلوب اللي هو البروبلم بيزد ليرنينج، وده مش حاجه مختلفه تماما. هو بيحاول يعرض الامور على هيئه بروبلم بحيث ان هو يكون بطريقه شيقه اكتر. احنا في خلال الفتره اللي احنا بننقل فيها من السبون تيتشنج اللي هو التعليم بالمعلقه، ان احنا نعلم بطريقه البروبلم بيزد ليرنينج. المفروض ان انتم تكونوا بتعتمدوا على نفسكم، ان انتم تعرفوا البيزك ساينس وتعرفوا البروبلمز، وحتى فائده الدكتور ان هو يكون فاسيليتيتور. يعني ممكن حد اللي يدي كورس الانف واذن يكون حد مختلف عن الانف واذن، لكن احنا مش هنقدر نخش في الاسلوب ده بسرعه جدا عشان ما يحصل لكمش يعني ايه صدمه. النهارده هنتكلم على موضوع مهم، بعض اسباب الاسترايدور، من اشهرهم اللي هو الابيجلوتايتس او الانفلاميشن اوف ذا لارynx، وتاني حاجه اللارنجيال بابيلماتوزز اللي هي بتافكت اللارynx، واشهرها طبعا الجوفنايل تايب اللي بيحصل في الاطفال. وتالت سبب من اسباب الاسترايدور اللارنجيال باراليس. بسرعه كده بس نحاول نعرف النورمال اناتومي. انتوا زي ما ماشيين لازم يكون اي حد بيعرف، الدكتور يعرف النورمال لارنجيال انلت شكله عامل ازاي. في الادي الابيجلوتس، الادي الابيجلوتيك فولدز، السوبر جلوتس، والفوكال كوردز لونهم ابيض، والفيستيبولار فولدز لونهم احمر. وليه الفوكال كوردز هم الوحيدين اللي في اللارنكس اللي هم لونهم ابيض؟ لان هم نمره واحد كراتينايزنج نون كراتينايزنج ستارشيفايد سكويماس ابيثيليوم، وزائد ان مفيش سب ميوكوزا على الفوكال كوردز، ما يسمى بالذا بوتنشال راينكس سبيس. طب نو سب ميوكوزا يبقى مفيش بلاد فيسلز، يبقى مفيش اللون الاحمر اللي هو السب ميوكوزال تيشو، مفيش بلاد فيسلز ولا ليمفاتكس. والحاجه الثانيه الفوكال كورد ليجامنت بقى يبتدي يبان باللون الابيض بتاعه الجميل، يبقى ده حاجه مهمه. الحاجه الثانيه احنا بنشوف الفيرست او تو تراكير رينجز زي ما انتم شايفين هنا، زائد البايريفورم واشياء اخرى. ده شكل الفوكال كوردز هنا، باين اللون الابيض هنا في الابدكشن، تمام، وهنا في الادكشن. طب ايه اهميه الفانكشن اوف ذا لارynx؟ مش موضوع الدرس النهارده، لكن اللارynx اصلا مش الوظيفه الاساسيه بتاعته جاردنينج اوف ذا اير واي، يعني ان الاير واي ما يخشش فيه انت طول النهار عمال تاكل وتشرب ولب وشيبسي وسوداني وكنتاكي والكلام ده كله، ما فيش حاجه تقع. عشان ما فيش حاجه تقع وانت بتاكل لازم نوصل للمرحله دي، الفوكال كوردز تقفل خالص، تمام. الفونيشن بقى الفايبريشن اوف ذا فوكال كورد، ذا ميوكوزال ويف وذا ماسكولار ويف، والسبيتش عموما داخل فيها حاجات بلاتال ماسل، داخل فيها فرنجيال ماسل، داخل فيها ليبز، وداخل فيها الاورال كافيتي. طبعا الحنجره حاجه مهمه جدا، لكن المين فانكشن اوف ذا لارynx اللي هي لا غنى عنها ان احنا نقدر نعيش من غيرها، هي الجاردنينج اوف ذا اير واي، وذلك نتيجه ان الاير واي هو والاليمنتري تراكت في نفس المكان. طيب الفوكال كورد نفسه يهمنا قبل ما نتكلم عليه نعرف هو معمول من ايه. ده الفوكال كورد فولد، فيه فوكاليس ماسل، وهنا اللامنا بروبيا بقى نفسها اللي هي الفايبرس تيشيو اللي هو تحت الميوكوزا ده اللي هو الفوكال كورد ليجامنت، بيتقسم لثلاثه لاير، سوبرفيشال وميدل وديب. الميدل لاير دوت هو الفوكال كورد ليجامنت، تمام. الكلام ده اهميته ان لازم الميوكوزا تكون متحركه عشان تقدر تفايبريت. يعني انت لو عندك وتر، لو الوتر ده مشدود على الاخر ثابت مش هيعمل صوت، لكن لو بيتحرك. فالفوكال كورد ليجامنت اكشوالي
معمول بالميدل فايبرس لاير او الميدل لاير اوف ذا انترميديت لاير اوف ذا لامينا بروبيا، بينما السوبرفيشال لاير دوت اللي هو بيكون تحت البيزمنت ميمبرين اللي هو في الراينكس سبيس. وعندنا بعد كده الديب لامينا بروبيا اللي هي بتبقى اتاتش للفوكاليس ماسل. نيجي لاول موضوع بقى هو الابيجلوتايتس. الابيجلوتايتس او السوبراجلوتايتس از بارت اوف ذا لارنجيال انفلاميشن اللي هي سواء كانت اكيوت او كرونيك. زي ما عرفتوا قبل كده ان الاناتومي في الاطفال اوف ذا لارynx از ديفرنت، وبالتالي اي انفكشن تحصل في الاير واي او تؤدي الى اوبستراكشن عنيف نتيجه ان نمره واحد النارو لومن، نمره اثنين الميوكوزا از ريدندنت، نمره ثلاثه السبجلوتس از فيري نارو اند فانل شيب، نمره اربعه الكارتلج نوت فيري سترونج زي الادلت، فاي بريشر تشينجز تبتدي تاثر عليه وسهل انه يحصل له كولابس. تقسيمه ان الانفكشن تحصل في اللارynx وحده او في التراكيه لوحدها او الكلام ده مش موجود عاده، ممكن تسبريد من اللارynx للتراكيه او الكلام ده كله. فعشان كده احيانا نقول لارنجايتس واحيانا نقول لارنجوتراكيايتس واحيانا نقول لارنجوتراكيو برونكايتس، وان كان موضوعنا النهارده الاكيوت ابيجلوتايتس بالذات هنركز عليه. ايه بيسبب اللارنجايتس؟ فيروسز كلها، انفلونزا فيروس، سينسيتيال فيروس، ريسبيراتوري سينسيتيال فيروس، كورونا فيروس، تمام، راينو فيروسز، انتيرو فيروس، هيربس، وهكذا. والبكتيريا الانفكشن كمان تقدر توصل لللارنكس وتعمل كده. الانفكشن في اللارنكس في الاطفال بالذات بنسميها كروب، تمام. احنا اهم نوع نأمنه النهارده هو الاكيوت ابيجلوتايتس، لان الكروب العادي ده عيل بيكون عنده اختناق، وزي ما قال لكم دكتور شريف في اللارنجوماليشيا، لو اللارنكس ديفكتيف شويه من الكارتلج بتاعه بيبقى مور كولوبسايل، وبالتالي الطفل يخش في لارنجيال اوبستراكشن بالذات وهو نايم، او لو جاله شويه ريسبيراتوري تراكت انفكشن. يبقى الحاجات اللي احنا ممكن نشوفها، ممكن نشوف اكيوت ابيجلوتايتس، ممكن نشوف ده نوع من انواع الكروب، ممكن يكون اللارنجو تريكيو برونكايتس، ممكن تريكيايتس اللي هي بتعمل ووبين كاف، لا اما سباسموديك لارنجايتس. الاكيوت ابيجلوتايتس بتمتاز عن الباقيين ان هي بتبقى افكتد مينلي، بتبقى كوزد باي بكتيريا، بينما الانواع الثانيه بتكون عاده فيرال او احيانا الرجيك، تمام. الحاجه الثانيه ان الاكيوت ابيجلوتايتس مشهور عني قوي كده انه عنيف وسريع، يعني العيل يتدهول بسرعه جدا، بينما اللارنجوتريكيو برونكايتس بيكون سلولي بروجريسيف، عاده ما بيكونش عنيف قوي يعني عاده. معظم الانواع الكروبس ديت اللي هي الريسبيراتوري سترايدر اللي بيحصل في الاطفال نتيجه فيرال انفكشن بتخف مع الهيوميديفيكيشن، مع شويه سترويدز خفيفه، مع انتبيوتكس. لو في سكندري انفكشن الاطفال كلها عاده بتشتكي من اللارنجيال سبازم كروب ريسبيراتوري سترايدر بارتيكولي ات نايت. بينما في الابيجلوتايتس الشكل بيبقى مختلف شويه. ليه بقى بيبقى مختلف شويه؟ لان اول حاجه السوبراجلوتس ده اوسع حته من الاير واي، فلازم يكون حصل ماسيف اديم عشان العيل يبتدي يشتكي في الاير واي، يعني تكون الدنيا باظت خالص على الاخر، تمام. الحاجه الثانيه الاساسيه ان في الاختلاف كانواع اللارنجايتس اللي هو السوبراجلوتايتس او الابيجلوتايتس، ان هو في حوالي 90% او 95% في الاطفال بيبقى بكتيريا باي هيموفيلس انفلونزا. الكبار يجي لهم ابيجلوتايتس، يجي لهم ابيجلوتايتس، ده يشتكي بطريقه مختلفه وده يشتكي بطريقه مختلفه، تمام. طيب حوالي 20% بس من الكبار اللي بيجي، لكن بقيه البكتيريا كلها تقدر ينفع تعمل ابيجلوتايتس، تمام. طيب العيان هيشتكي من ايه بقى؟ لو احنا بنتكلم على بروبلم ليز ليرنينج، عيل هيخش عليك سخن، حرارته عاليه، مش عارف يبلع كويس، وطريف الطفل صغير سنتين ده هيقول لك مش عارف ابلع ازاي، او امه هتعرف ازاي، ما بيرضعش ما بياكلش، تمام. الحاجه الثانيه ان هو عنده درولينج اوف سلايف، بيريل على نفسه جامد جدا، درولينج عنيف جدا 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 جدا، لانه ما فيش وقت يبلع كمان عشان يلقف نفسه، تمام. واكنه حاطط بطاطسايه سخنه في بقه، فتلاقي الصوت ضعيف مافل فويس، ده لو بيتكلم اسمك يا بابا، غير الهورسنس لكن ده كأن حاجه سخنه في بقه، تمام. طبعا الامانه تقتضي نقول ان كل الاكيوت او فبراير سورس رود بيحصل معاه اوداينوفيجيا، بيحصل معاه في الاطفال شويه درولينج اوف سلايفا، بس هنا بيكون عنيفه. فمهم جدا ان انت يكون عندك هاي سسبشن اوف اندكس، ان انت تبقى متوقع ان ممكن يكون في ايبوجلوتايتس. طب ليه؟
ما كله هيخف بانتيبيوتكس والكلام دوت او ستيرويدز او وات ايفر، لان ممكن المريض دورنج اكزامينيشن نفسها انت تموته. هنا ما ينفعش بقى بروبلم بيزد ليرنينج ان انا اخش على حاجه وانا مش عارفها. يو جو تو وات يو نو، ما ينفعش تخش في جسم الادم تستكشف. فانت عارف ان جزء من الديفرنشال دايجنوز لو عنده اير واي مش مظبوط وديسنيك مخنوق شويه وسخن ودرولينج اوف سلايفا وديسفيجيك وداينوفيجيك، ان انت تاخد بالك قوي انت بتعمل له اكزامينيشن لا تدخله في لارنجيال سبازم وتموته. تمام؟ ده المنظر اللي انت بتشوفه ديفيوز اديما، مش شايفين الفوكال كورد زي ما كانت بالظبط ولا بنفس الايه الجوده اللي احنا عارفينها لو احنا عارفين النورمال لارynx اللي احنا قلنا عليه. طبعا ده احيانا بتكون سيفير اكتر من كده، ما تشوفش حتى الفوكال كوردز ولا الشينك اللي هو بيعدي منه الهواء. طيب لو انت مش خايف يا سيدي ان انت تبص عليه بالتانج ديبريسور، او ان انت مش هينفع للطفل تعمل له فليكسبل لارنجوسكوبي ولا هتعرف تعمل له لارنجيال اكزامينيشن، تعمل ايه؟ اعمل له اكس راي. هيبان ايه في الاكس راي؟ الطبيعي ان انت عارف اجين يو سي وات يو نو. اللي بيجلوتس بيكون سليت لايك هنا خالص، رفيع وافر سن، عامل زي الوفر اللي هو بيتاكل بسكويت هنا. هنا بصوا عامل زي الابهام، سامب ساين. لما تشوف المنظر ده معناه ان في اديمه في الابيجلوتس، معناه اديمه في السوبرا جلوتس، معناه انه ابيجلوتايتس. طب وبعدين دخلوا المستشفى على طول، بارنتال انتيبيوتكس، استيرويدز عشان تقلل الاديمه، اي في فلويدز، وتمونيتور مونيتور. لانه لو ممكن شويه يتخنق هتمونيتور ازاي؟ هتشوف الاكسجين ساتوريشن، ممكن تعمل له بلاد جازز، ممكن تشوفه مزرق ولا لا، في ساينس اوف ريسبيراتوري فيلير، هتشوفه تاكيكارديك ولا لا، لو عنده سيفير تاكيكارديا. كل دي ساينس اوف ريسبيراتوري فيلير. مش هنقدر بقى عندها ساعتها نستنى، والله ابتدى يتحسن مع الادويه والكلام دوت كان بها وهو يكمل مونيتورنج. ما تحسنش يبقى لازم تعمل تريستور الايروي. هتريستور الايروي ازاي؟ انت عارف هتريستور الايروي بتراكيوستومي. طب ما فيش مشاكل لو جالك في الاطفال في راجل كبير هتعمل له تراكيوستومي، مشكله، بس على الراجل الكبير ده هنقدر يروح بالتراكيوستومي دي اسبوع او بعد يومين، او حتى لو قاعد في المستشفى بسهوله ان يتعمل له نيرسينج اوف ذا تراكيوستومي، يعني حد يشفط له والاير واسع عنده، فحتى لو جاله شويه سكريشنز مش هتتسد التراكيوستومي. بينما التراكيوستومي في الاطفال فيري مور، صعوبه شديده جدا جدا ان انت تجيب طفل عنده سنتين وتحاول ان انت تنظف له التراكيوستومي وتشيلها وتركبها. ازاي تعمل الكلام ده في طفل؟ فلو اضطريت هتعملها طبعا، لكن الافضل ان انت تعمل انتيوبيشن للطفل بجنرال انستيزيا وتدي له علاج لغايه لما الانفكشن تسبسايد، وبعدين تشيل الاندوتراكيال تيوب دي. ولاجل الحظ الجميل ان الاطفال بيستحملوا الاندوتراكيال تيوب. طبعا ده بنلجا له في حالات قليله لما يكون يعني فشلت الميديكال تريتمنت. وزي ما قلت لكم ابيجلوتايتس، هيموفيلس انفلونزا فيروس، بكتيريال نوت فايرال زي بقيه الحيان، وداينوفيجيا يعني اللارنجايتس. اكتر لارنجايتس يعمل ديسفيجيا عنيفه وهوت بوتيتو فويس هو ده، ومعاه درولينج اوف سلايفا. بقيه الكروب ما بيحصلش معاه درولينج اوف سلايفا. فيبقى مهم جدا ان انت تكون في دماغك المعلومات دي، لان احنا قلنا انت بتبحث عن ما تعلم. دي السيمتومز اند ساينز اوف ديفرنت تايبس اوف لارنجايتس، مش موضوعنا النهارده. نبتدي بقى نخش على موضوع تاني من المواضيع الاسترايدر، وبرضه في الاطفال لسوء الحظ، وما يسمى بالجوفينايل بابيلوماتوزس، لانجيال بابيلوماتوزس. ايه حكايه بقى الجوفينايل لانجيال بابيلوماتوزس ده؟ طفل بيتولد لام عندها هيومن بابيلوما فيروس انفكشن. طب الهيومن بابيلوما فيروس انفكشن ده بيعمل ايه؟ اس تي جي، سيكشوالي ترانسميتد ديسيز، من ضمن الحاجات اللي بيعملها كتير. يعني يعمل وورتس، جينيتال وورتس في الفيميل. يقال ان هو بيتنقل لا اما نتيجه نورمال فاجينال ديليفري والطفل بيتولد، لا اما يتنقل ترانس بلاسنتا. مش مشكلتنا، المهم ان انت بما انك شاكك، this is one of the indication of cesarean section. لو راحت لدكتور نساء ست وعندها هيومن بابيلوما فيروس انفكشن، بيقترح عليها ان هي افضل ان هي تولد طبعا، لازم، لان لا اما كده هتصيب ابنها بلعنه ان هو يبقى عنده جوفينايل لانجيال بابيلوماتوزس، وده هايلي ريكارنت. مهما خد علاج الطفل بيفضل عنده على طول ريكارنت انفكشن. طيب زي ما انتم شايفين هنا منظر البابيلوماتوزس. تمام؟ طبعا مختلف تماما عن البولب. البولب مختلف، البولب ما بيكونش ماميليتد سيرفيس، البولب بيكون ترانسبارنت او يمكن ريد شويه لو هيموراجيك. تمام؟ لكن الماميليتد سيرفيس الكولي فلاور الشكل ده لا، انت ده مش هو دوت البولب، وهناخد البولب في يوم تاني.
ده الموست كومن تيومر، بناين تيومر تشيلدرن، نادرا فيري ريرلي اكستريملي رير ان هو يتحول نتيجه ان السترينز عاده اللي هي بتعمل الموضوع دوت في اللارنكس بتكون سترينز بناين، مش مشهور عنها انها تقلب مالجنت من الهيومن بابيلوما فيروس. المذرز كلهم بيكون عاده عندهم جينيتال وورتس، لكن بعض الناس تقول لك بيحصل لهم نتيجه ترانس بلاسنتال، وي دونت نو. لكن المعلومه الاكيده ان احنا العيانين دول، الستات دول لازم نعمل لهم سيزيريان سيكشن، لان زي ما انتم شايفين هنقعد بعد كده من الميديكال تريتمنت والسيرجيكال تريتمنت هي لعنه. لعنه ليه؟ لان هيفضل ريكارنت، تشيل له البابلوما وترجع تاني، تشيل له البابلوما وترجع تاني، تشيل له البابلوما وترجع تاني. طيب هتعالج العين ازاي؟ بعض الناس تقول لك ده بيحصل نتيجه هرمونال امبالانس، فيدوا هرمونال امبريكيال انتي فايرال تريتمنت، مفيش مشاكل، اسايكلوفير، سيدوفير، وات ايفر. اميونو ثيرابيوتيك ميديكيشن زي الانترفيرون مشهور ان هو ليه انتي فايرال اكتيفيتي، تمام، بالذات الالفا والجاما. او انتي تيومر ايجنت، حاجه بيسموها فوتو دايناميك ثيرابي، بيحقنوا صبغه معينه بتتركز في الرابيدلي ديفايدنج سيلز اللي هم البابيلوما دي عباره عن فايبرس كونكتيف تيشو وسراوندد باي هايبر مايتوتيك سيلز عشان بيحصل لها رابيد جروث. وبعد ما بتاخد الصبغه دي بيعرضوها لاشعه معينه فتبتدي السيلز دي تموت. للاسف الشديد طبعا في مونوكلونال انتي بودي برضه اللي بتستخدم في التيومرز. للاسف الشديد كل المحاولات دي عاده بتبوء للاسف بالفشل، لان التيومر الهيومن بابيلوما فيروس highly contagious, one of the extremely contagious STDs، وبيجي في اللارynx وبعدين يبتدي يتنقل للطفل، يجي له في التراكيه وممكن يجي له في الاورال كافيتي والكلام ده كله. هنعمل ايه للطفل ده؟ نقدر نساعده ايه؟ هنديله ميديكال تريتمنت طبعا، سواء اشهر حاجه الانتي فايرال او الانترفيرون، دول الافيلبل حاليا. الفوتو دايناميك ثيرابي امبريكيال ما زالت لسه مش ستاندرايزد. زي ما انتم شايفين هنا، شايفين اللانجيال قلت مقفول خالص مش باين، وبعد كده الجراح فضل يشيل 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 لغايه لما طلع فوكال كورد. طبعا الكلام ده بيتعمل مره والثانيه والثالثه واحيانا يفشل والطفل يتخنق ويحتاج يعمل تراكيوستومي، ولذلك مأساة. طبعا الهيومن بابيلوما فيروس ده بيعمل في الانف واذن امراض كتيره، منها الانفيرتد بابيلوما في المناخير، ومنها الجوفينايل بابيلوماتوزز، لانجيل بابيلوماتوزز في الاطفال، ومنها الاوروفارنجيال كارسينوما سيل كارسينوما من ضمن البريسيبيتيتنج او البريدسبوزنج فاكتور ليها. وبالتالي في الدول المتقدمه اصبح الفاكسين اجينست الهيومن بابيلوما فيروس الكتيف بيتاخد في بري بيوفيرتال ستيج. فانت طبعا لو اتسالت هتقول الميديكال تريتمنت، وهتقول ريبيتد سيرجيكال تريتمنت، وهتقول ان رغم كده ريكارنت ريكارنت ريكارنت. وطبعا لو عايز تاخد درجه بونص هتقول ان احنا ممكن ندي في البري بيوبرتال ايج، نبتدي ندي فاكسين للبنات والبنات قبل ما يبقوا سيكشوالي اكتف. نيجي بقى لاخر موضوع من انواع الاسترايدر النهارده، وهو موضوع مهم جدا extremely important which is the laryngeal paralysis. خدته طبعا في الاناتومي بسرعه. النيرف كل الماسلز اوف ذا لارynx بتبقى سبلايد باي ذا inferior باي ذا recurrent laryngeal nerve اللي هو طالع من الفيجاس. واحد بيلف حوالين السب كليفيان، اللي هو واحد بيلف حوالين الرايت سب كليفيان، والليفت بيلف من عند الهارت من عند التاكتس ارتريوزس، وبالتالي له لونجر كورس. الليفت ليه لونجر كورس. السوبير انترنال لارنجيال نيرف اللي بيطلع من السوبير لارنجيال نيرف بيتقسم لاكسترنال وانترنال برانش. الاكسترنال يدي كريكوثايرويد ماسل which is the only extra laryngeal phonatory muscle، يعني كل الماسلز اللي بتشتغل لارنجيال ماسل جوه اللارنكس ما عدا الكريكوثايرويد موجوده اوتسايد ذا لارنكس، وليها برانش لوحديها من الانترنال من السوبير لارنجيال. هنا مهم قوي احنا بنتكلم على اللارنكس لا نغفل السنسيشن. اللارنكس دوت مش مفروض يخش فيه اي حاجه خالص، ولا ميه ولا اكل ولا رز ولا لب ولا الكلام ده كله. فاذا فقدت السنسيشن، مش الموضوع بس الجاردنج ده معتمد على انك لو دخل حاجه فلتت تكح. طب لو انت ما عندكش سنسيشن في اللارنكس اللي جايه من الانترنال لارنجيال من فوق وجايه من الريكارنت لارنجيال تحت الفوكال كورد، مش هتحس بحاجه. هيحصل لك مصيبه كبيره جدا اسمها كرونيك اسبيريشن، ودي بتموت بسرعه جدا نتيجه النيومونيا. طيب ادي اللانجيال ماسل بسرعه. the only abductor muscle of the larynx is the posterior cricoarytenoid، وبقيه الماسلز كلها adductor بتقفل. ليه؟ لان احنا قلنا ان اللارynx وظيفته انك انت تعمل جاردنج تقفل. عشان كده
يبقى كله بيتجه في اتجاه انك تقفل، وواحده بس بتفتح عشان خاطر نعرف نتنفس، تمام، ونعرف نفونيت. طيب هنقسم اللانجيال باراليسيس ازاي؟ اللي مطلوب منكم في سنه رابعه ان انت لو اتسالت انك تبقى فاهم ان هي يونيلاترال او بايلاترال. يعني هل خدت الفوكال كورد على وان ناحيه، الفوكال الرنجيال نيرفز على ناحيه الريكارنت، لان هو ده اللي بيدي معظم المصل ما عدا الاكسترنال لارنجيال من الانترنال جيل اللي بيدي كريكوثايرويد، ولا الناحيتين؟ تمام، يبقى يونيلاترال ولا بايلاترال. وهل الريكارنت هو اللي اتاثر بس، ولا الريكارنت والسوبريور لارنجيال كمان اتاثروا؟ الاثنين بيطلعوا من الفيجاس نيرف، لكن واحد بيطلع تحت وواحد فيسموه لو فيجال، واحد بيطلع تحت من الفيجاس من عند الرايت سبكليفيان، وواحد يطلع من عند الميدياستاينم من عند جنب الهارت عند الدكتس ارتريوزس، وواحد تاني بيطلع فوق قوي اللي هو السوبريور لارنجيال من عند السكال بيز. والاثنين مهمين، تمام. دي الاسباب اللي ممكن تعمل لارنجيال باراليسيس. لو جينا قسمناها زي اي مرض عصبي، يا ترى النيوكليوس فوق النيوكليوس اللي هو بيسموه سوبرا نيوكلير، ولا ترى النيوكليوس واحنا عارفين ان الفيجاس بيطلع من المظله من حاجه اسمها النيوكليوس امبيجيوس، او النواه الغامضه اللي هي بتدي 9 و10 و11 جلوسوفرنجيال وفيجاس واكسسوري، تمام. لا اما هاي فيجا ليجن ننزل شويه تحت عند السكال بيز مكان ما بيطلع سبيرو لانجيال عند فين؟ عند الجوجلر فوسا، ودي مش بعيده عنكم لانكم هتاخدوا في الاير تيومر بيطلع في الجوجلر فوسا اسمه بلوماس جاجولار، فبيروح ضارب الفيجاس نيرف في الحته دي هاي، بس يضربه يونيلاترال. او لو فيجال بقى حاجه في النك او الميدياستاينم حسب كان رايت ولا ليفت، بتاثر على الريكارنت لانجيال، او حاجه بتاثر على النيرفز كلها سيستميك، دايابيتس ميليتس، رينال فيلير، مرض بيسبب ضعف. وبالمناسبه من ضمن الحاجات اللي الفيرال انفكشنز اللي بتعمل دلوقتي الكورونا، هيجي لنا عيانين كتير جدا عندهم فوكال كورد باراليسيس نتيجه كورونا يونيلاترال. والحالات اللي عاده بتكون ايديوباثيك في 30% من الحالات دي بتكون فيرال، تمام. وزي ما قلت لكم بقينا نشوفها مع الكورونا دلوقتي. طيب اليونيلاترال العيان بيجي يشتكي لك من ايه؟ لو احنا بنتكلم بروبلم بيز يقول لك ولا حاجه، يقول لك صوتي اتغير من اسبوعين ثلاثه. طب بتشرب سجاير؟ لا. طب زعقت صوتت صرخت ممكن يكون فوكال كورد بولب او فوكال كورد نوديول؟ لا. تمام. طيب وبعدين ابتدى الصوت يتحسن، لو كان جالك متاخر خدت علاج للرقبه ريسبيراتوري تراكت انفكشن، وبعدين ابتدى الصوت يتحسن بعد شهرين ثلاثه. ليه؟ ابتدى يحصل كومبنسيشن من اذر سايد اوف ذا فوكال كورد، تمام. طيب ايه بقى اللي يخلي الفوكال كورد؟ احنا عاده اليونيلاترال ده ما يعملش اير وير كومبرومايز، يعني ما يسدش الفوكال كوردز، ما تتقفلش على بعض، فالعيان يبتدي يشتكي منين؟ هورسنس اوف فويس او شويه اسبيريشن. طب ما بيحصلش ادكشن شويه كويس، لكن ما يشتكيش من كده. اللي بنخاف منها بقى لو الاثنين اتضربوا. ليه بقى الاثنين اتضربوا؟ الفوكال كوردز هتبتدي هما الاثنين ما بيتحركوش، هما لما الاثنين ما يتحركوش اللي يحصل لما ياخدوا بوزيشن في الميديان زي ما هنشوف دلوقتي، يبتدي الاير واي ما بيعديش هواء كويس. احنا عايزين نعمل جاردنج، لكن محتاجين الابدكشن مع الانسبيريشن عشان الهواء يخش. ايه اللي يضرب يعمل كومبايند باراليسيس؟ الهاي فيجل، لا اما تيومر فوق في البرين، لا اما حاجه عند السكال بيز نيزوفارجيال كارسينوما جلوماس تيومر، بس عاده مش بايلاترال، ده يونيلاترال، او في النك حاجه بريتريتنج انجري او تيومر. ايه اللي يعمل رايت او ليفت او بوث؟ اشهر حاجه تعمل الاثنين، تضرب الاثنين، جراح يكون بيشتغل ثايرويد وتكون صعبه شويه ويتضرب منه الريكارنت لانجيال على الناحيتين، بتحصل وبنشوفها كتير كتير. او العيان اصلا يكون عنده مالجنت ثايرويد، فهو الجراح هو بيعمله مضطر ان هو يشيل كل حاجه، لانه بيحاول يحافظ على السيفتي اوف ذا بيشنت اكتر من ان هو يحافظ على الصوت ده ليه حل، الاير واي ليه حل، نعمل تراكيوستومي، لكن اللايف اوف ذا بيشنت از ماتش امبورتنت. ايه اللي يعمل ليفت؟ اي حاجه لغايه الميدياستاينم، اي حاجه ضغط على النيرف، تروما، تيومر، برونكوجينيك كارسينوما، تمام، انيوريزم، الكلام ده كله. عشان كده احيانا اليونيلاترال فوكال كورد باراليسيس وان كانت في 30% ايديوباثيك لكن must be thoroughly investigated. يعني ايه thoroughly investigated؟
يعني تفحص العيان من عند اول السكال بيز لغايه الميدياستاين. اول حاجه تعملها له سي تي سكال بيز تو ابر ميدياستاينم تو اكسكلود لوكال كوزز تيومرز اسوفجيال كارسينوما. اللي يعمل ناحيتين قلنا ثايرويد كانسر او سيرجري، اللي يعمل ليفت تيومر وتيومر انيوريزم وات ايفر، بس ندور لغايه الميدياستاينم ما نبصش في النك بس. في الرايت بنبص لغايه النك، تمام، فقط ما بنبصش في الميدياستاينم، بس في كل الاحوال بنعمل لغايه الميدياستاينم. دي البوزيشنز بقى بتاعت الفوكال كورد، ميديان بارا ميديان انترميديات سلايت ابدكشن فول ابدكشن. طب احنا الفول ابدكشن ديت الفول ابدكشن دي بنعملها امتى؟ لما نيجي ناخد نفس عميق. طب السلايت ابدكشن ديت امتى؟ لما نيجي ناخد نفسنا بالراحه، تمام. طب الميديان دوت لما نكون قافلين خالص، دي سهله. البارا ميديان والانترميديات لما يكون عيان لما يكون واحد بيتكلم بالراحه يقول لك ايه، بيهمس، يا دوبك الفوكال كورس تكون الضغط خفيف، الضغط خفيف جدا، تمام. الميديان بقى جامد قوي لما يكون العيان بيفونيت حاجه زي الاي اي فيحصل كومبليت ادكشن. يبقى عندنا ماركت انسبيريشن، سلايت انسبيريشن، تمام، ويسبرنج، وبعد كده عندنا ماركت فونيشن. دي الان. طب ايه اللي بيعمل الثلاث حاجات اللي بيخلي اللارنكس ياخد الاكواير بوزيشن دي؟ هنعرف بعد شويه ان معظم لو الفوكال كورد اتقطع، العضله لو كان يونيلاترال اللي هو من نتيجه ريكارنت مثلا، بتفضل الكريكو ثايرويد ماسل which is an adductor muscle، تمام. فبالتالي الفوكال كورد بيبقى غصب عنه ادكتد تلاقيه ما بيتحركش وادكتد، تمام. بينما وفي ثيوري ثانيه تقول لك ان الابدكتورز اللي هي ماسل واحده اللي هي البوستيريور كريكو اريثمويد دي بتاعت الهاير فانكشن بتاعت البني ادم. البني ادم ربنا ميزه انه بيمشي على رجلين وانه بيتكلم لغه مسموعه، تمام، واضحه وصريحه وكومبليكيتد. فبالتالي اول عضله تتاثر لما يبتدي يحصل سلولي بروجريسيف هي الابدكتورز، فبالتالي الفوكال كورد برضه يبقى ادكتور، تمام. طيب الريكارنت لانجيال نيرف لما يبقى يونيلاترال ولا حاجه، عاده العيان ما يطلقش، يا يجي يشتكي او يجي يفحص يكون جاله شويه هورسز فويس واختفوا وابتدى يبقى كومبنسيتد صوته رجع بقى طبيعي، يجي الدكتور يعمل له اكزامينيشن يلاقي الفوكال كورد ما بيتحركش. طيب احيانا الفوكال كورد ما بيتحركش يحصل كومبنسيشن زي ما انتم شايفين هنا ان الفوكال كورد يجي لنفس يتحرك للناحيه الثانيه، فخلاص العيان ما بيشتكيش من حاجه. هو العيان اليونيلاترال هيشتكي من ايه؟ ديسنيا؟ لا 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 لا، احنا قلنا واحد ناحيه واحده بس، لا اما صوته يتغير هورسنس، لا اما ما يحصلش ادكشن كويس فما يحصلش جاردنينج كويس، فالعيان يخش في شويه اسبيريشن خفيفه. طب العيان دوت بنعمل معاه ان ايه؟ لو هو لسه بيشتكي نقول له روح بيتك 6 اشهر، يمكن تكون نيوروبراكسيا يعني ريفرسبل، او يحصل كومبنسيشن وكان الله بالسر عليم. طب جه بعد 6 اشهر لسه بيشتكي، هنلاقي ان الفوكال كورد عايزين نقفل التو فوكال كوردز مع بعض، فبنعمل حاجه اسمها انجكشن سايروبلاستي، ندخل نيدل من بره او من جوه زي ما انتم شايفين في الفوكاليس ماسل، وبنحقن ماده. بنحقن ايه؟ لا اما فات لا اما هيالورونيك اسيد، دول افضل حاجه، او بعض الاحيان لان هم مش ناتشرال او سينثيتيك ماتيريال زي التeflon، وده ما بحبوش قوي لان هو ممكن يعمل ايه؟ يعمل جرانيلوما. زي ما انتم شايفين هنا ادي الفوكال كورد اهو، العيان ده انتيوبيتد، وبعدين ادينا حطينا النيدل اهو، وابتدى يحصل سويلنج اوف ذا فوكال كورد، يتزق للناحيه الثانيه، بحيث ان لما الفوكال كورد اليمين يحصل ادكشن يبتدي يقفل اللارنجيال انلت كويس قوي، فيبتدي العيان ما يحصلوش اسبيريشن ويبتدي يفونيت كويس. وزي ما اتفقنا احنا بنلجا ده في عدد قليل جدا من العيانين، معظم العيانين السبونتينيوس كومبنسيشن بتكون كافيه بالنسبه لهم. طب لو حصل بقى باراليسيس بايلاترال، العيان البايلاترال دوت واحد من اثنين هم دول موست كومن، لا اما يجي لك عامل ثايرويد، يعني يجي لك عيان بايلاترال فوكال كورد باراليسيس، اول حاجه يا عم انت عملت غده؟ لا مش يا عم طب عري رقبتك؟ لا مش فاكر، عملت غده. هو دي اللي هتضرب الناحيتين، تمام، خاصه لو كانت جويتر كبيره او ريكارنت او مالجنت او الكلام ده كله. او ان يكون عنده احيانا موتور نيورون ديسيز. يعني ايه موتور نيورون ديسيز؟ يعني الانتيريور هورن سيرد في السباينال كورد او الموتور سيلز في بتاعت الكرينيال نيرف زي اللي هم في النيوكليس امبيجيس
يبتدي يحصل فيها اتروفي وديث. فبالتالي يبتدي النيرف كانه لم يكن، ليس له قيمه، لان الاكشن بوتنشال بيطلع منين؟ بيطلع من النيوكليوس بتاع النيرف. النيوكليوس بتاع النيرف فين؟ لا اما لو كان كرينيال نيرف في البرين ستيم، ولو كان سباينال نيرف يبقى موجود في الانتير هورن سيلز. عاده العيان دوت بيكون عنده بالبر باراليسيس كمان، مش بس كده، وساعات تيجي ايزوليتد وتيجي تطلع لسانه فتلاقي عنده فاسيكوليشن، يعني تبص لسانه كده كأن في حاجات موج بيلعب لو طلعت لسانه. الفوكال كوردز بقى هتبقى وضعها ايه؟ اليونيلاترال هتلاقي ناحيه ما بتتحركش. طب هنا في البايلاترال هتلاقي التو فوكال كوردز ما بيتحركوش. خد نفس يا عم، ما فيش فول ابدكشن. خد نفس جامد قوي، ما فيش فول ابدكشن. هتلاقي الفوكال كوردز في الميديان او الباراميديان بوزيشن. تمام؟ طب ده ينتج عنه ايه؟ ينتج عنه ايه؟ ينتج عنه العيان بتلاقي صوته رايح افونيك او ديسفونيك بعنف. والحاجه الثانيه بقى اللي هي اهم، هيتخنق يموت، مش عارف يتنفس. تمام؟ يبقى واحد بيشتكي من شويه هورسنس فويس، وبعدين يروح ويحصل له كومبنسيشن او يفضل شويه هورسنس ونحاول نساعده بالانجكشن. ده بقى لا، ده لازم تتصرف على طول. لو انت عملت له غده وخرج كده، لا، هتحاول تعمل له انتيوبيشن، هتعمل له تراكيوستومي، او تدي له ميديكال تريتمنت تقلل لو كان عنده شويه اديمه ولا حاجه. يمكن يعدي لان احنا بنحاول نتفادى التراكيوستومي. مش عمليه ظريفه قوي ان واحد يخرج بعد العمليه عامل تراكيوستومي، الا لو كانت لايف سيفنج بقى. تمام؟ طيب برضه نفس الموضوع، لو العيان استحمل شويه ولقينا انه عدى بالبايلاترال فوكال كورد باراليسيس اللي هم هيبقوا في الباراميديان، الفوكال كوردز قافلين على بعض، هنصبر عليه 6 اشهر. ليه؟ قد تكون نيوروبراكسيا. مش معقوله كل الجراحين ايديهم طرش، يعني اتلسع النيرف بالبايبولر، او حصل سبريد اوف ذا كارنت، او حصل هيماتوما ضغط عليه، او النيرف اتلعب حصل اكسسيف مانيبيوليشن عليه والنيرف انتكت، فدوت هيحصل له نيوروبراكسيا ويحصل له ريكفري، ويبقى العيان سعيد الحظ ان خلاص مش هيحتاج ان هو يعمل انترفنشن بقى. طب لو مش سعيد الحظ، بعد 6 اشهر هتعمل له ايه؟ اول حاجه هتضطر انت هتعمل له جراحه طبعا، غير التراكيوستومي، يعني لو حضرتك تتفاداها، لان احنا التراكيوستومي از نوت اور جول، دي هتحرم العيان ان هو يتكلم كويس. لازم تفرق ما بين حاجه مهمه جدا، هتخش بالمنظار وتحاول تحرك الارترويد زي ما انتم شايفين اهو، وتشوفها بتتحرك ولا لا، لان احيانا يكون الفوكال كوردز في الميديان بوزيشن نتيجه ايه؟ نتيجه ان حصل كريكو ارتنويد فيكسيشن انكيلوزس. واحد غشيم بيدخل الانبوبه، بهدل الارتنويدز، حركها او عمل لها ديسلوكيشن او الكلام ده كله، هتدي نفس الكلينيكال بيكتشر. يبقى ده في ايه؟ لازم تحرك الارتنويد، تتاكد انها موبايل. نمره 2، زي ما انتم شايفين هنا في الصوره، هتيجي بالليزر تحرق حته من الارتنويد او الفوكال كورد، بيسموها سب توتال ارتنويدكتومي، عشان توسع الاير واي. عيبها ان الاير واي هيتحسن، بس الساوند والفويس مش هيبقى بيرفكت. انت مش هتاخد كل حاجه، اتعلم كده. تمام؟ فلازم تفهم العيان البروز والكونز. مش هنعمل لك تراكيوستومي ونفسك هيبقى احسن فتقدر تعمل مجهود، تقدر تطلع السلالم تجري، لكن في نفس الوقت هتاثر على الصوت شويه، او احيانا تفشل العمليه دي، فنحتاج نوسع الاير واي، بنعدي سوتشر من بره لجوه ونعمل لاتراليزيشن للفوكال كوردز بحيث ان احنا نوسع الاير واي. تمام؟ ونتفادى ان احنا نعمل تراكيوستومي للعيان. ده كده نبقى وصلنا لنهايه الدرس النهارده. لو عندكم اي حاجه، اي سؤال او حاجه من فضلكم، يا ريت يا ريت دلوقتي واحنا على الاوديو حد يقول لنا يعني. في اي اسئله يا دكاتره؟ اي اسئله من الساده الزملاء؟ دكتوره فاطمه، دكتور نادر، دكتوره مارلين، فيرينا، شكرا جزيلا ليكم. لو في اي اسئله يا ريت نتواصل. انا المره اللي فاتت فوتت الليكتشر اللي فات نتيجه ظروف مرضيه، بعتذر بشده جدا، بس كنت فعلا يعني مش قادر حتى دي بعديها بيوم او يومين. فهحاول ارتب معاكم ميعاد ان انا اديه لكم في اقرب وقت كان، وهعلن لكم على الموقع بتاع سنه ثالثه باذن الله تعالى، واتمنى لكم التوفيق من قلبي.